تحية للكابتن ايمن شاوي وضيوف الكرام وكل مشاهدينا ومشاهدي ومتابعي شاشه قناه النادي الاهلي في كل مكان. جوكر من الجواكر المهمه جدا في النادي الاهلي خالد عبد الفتاح، يسعدنا ان يكون مستر مارسيل كولر المدير الفني للنادي الاهلي والدكتور خالد الجوادي مترجم للنادي الاهلي. مستر مارسيل كولر، برحب بحضرتك على شاشه قناه النادي الاهلي. الان الاهلي في المباراه النهائيه، مليون مبروك فوز على فريق الترجي في المباراتين. مباراه كانت صعبه بالنسبه لك، اصعب من المباراه الاولى. Nein, denke ich eigentlich nicht. Das erste ja, haben wir auswärts gespielt und die hatten auch gute Möglichkeiten. Und jetzt beim zweiten, glaube ich, wollten sie nicht viel riskieren und wir haben viel Ballbesitz gehabt. Und ja, sie haben eigentlich gehofft, dass wir nach vorne stürmen und sie dann auf Konter spielen können. Und gut, das haben wir ihnen nicht. Also wir haben nicht ihnen in die Karten gespielt, sondern haben das gut nach Hause gebracht und souverän mit Ballbesitz über die Zeit gespielt. لا مش شايف كده قوي. الماتش اللي هناك كان اصعب، كان محتاج مننا جهد اكتر وكان معانا شغل اكتر. الماتش النهارده كان هو كان الفكره كلها اللي هم كانوا بيلعبوا عليها، ان هم كانوا متصورين ان احنا هندافع، ان احنا على ارضنا ان احنا نهاجم، وهم يقدروا ان هم يلعبوا على الهجمات المرتده. انا ما سمحت لهمش بده وخليت ان احنا نحتفظ بالكرة اكتر وقت ممكن، نلعب بسهوله، نلعب بهدوء، وان احنا نكسب وقت وان احنا نكسب بدون، وفعلا ده اللي احنا حققناه، ان احنا كسبنا المباراه بسهوله جدا بدون اي مشاكل. فالماتش كان اسهل، كان حمام جالنا فرص كنا ممكن نكسب اكتر من كده، لكن لا الماتش الثاني كان اسهل. مستر كولر كان يخشى هذه المباراه وكان خايف ان اللعيبه يعني تظن ان الصعود اتحسم في المباراه الاولى، وده اللي كان عامل حسابه. بعض الاخبار كانت بتقول انه ممكن يغير في التشكيل، ولكن فضل ان هو يحتفظ بالتشكيل الاساسي عشان يوصل للعيبه ان المباراه والصعود لم ينتهي بعد. Es ist auch schwierig für die Spieler, wenn die Presse und die Fans alle immer schreiben, ja, ist schon gelaufen. Und ja, ich habe aber die ganze Woche eigentlich auch dagegen gearbeitet, dass das noch nicht der Fall ist, dass wir konzentriert sein müssen, dass wir gutes Spiel zeigen müssen, dass wir auch defensiv arbeiten sollten und nach vorne auch jede Möglichkeit ausnutzen. Und das haben wir gemacht. Wir haben leider nur ein Tor erzielt. Ich glaube, es hätten vielleicht noch zwei sicher mehr sein können. هو الامور ساعات بتبقى صعبه كمان على اللعيبه، ان اللعيبه بالذات المحاطين بالاعلام وبالجمهور طول الوقت قاعدين محسسينهم من ساعه ما رجعنا ان الماتش خلاص اتحسم، انتوا هتلعبوا فين مع النهائي مع مين، طول الوقت الاعلام قاعد وهو والجمهور يتكلم في نفس النقطه دي. فده بيبقى صعب على اللعيبه جدا انها تخرج من الاجواء دي. لكن انا بقالي اسبوع ما بعملش حاجه غير ان انا يعني كل يوم شغال مع اللعيبه على النقطه دي، ان انا هو بيقول حرفيا بكافح ضد الفكره دي طول الوقت، وان انا اوضح للعيبه ازاي ان احنا محتاجين تركيزنا يكون 100%، محتاجين ان احنا شغلنا الدفاعي والصلابه الدفاعيه بتاعتنا نحتفظ بيها، ان احنا ما نسرحش، ان احنا ما نعقدش الامور علينا. وده اللي احنا الحمد لله عملناه، قدرنا ان احنا نبقى مسيطرين على المباراه بشكل كامل، خلانا فرص كتير. للاسف كسبنا 1-0 بس، كنت شايف ان النتيجه كانت ممكن تطلع على الاقل بجونين كمان، لكن في الاخر تاهلنا النهائي وده احسن اهم حاجه. مستر مارسيل كولر، اخر 11 مباراه 10 كلين شيت النادي الاهلي، بتحرز 24 هدف، بتستقبل هدف واحد، على الرغم انك بتلعب في اربع بطولات مختلفه ما بين دوري سوبر كاس مصر دوري ابطال افريقيا. الاهلي منظومه هجوميه ودفاعيه اصبحت في غايه القوه. الاهلي ان 11 سبيله هات 10 فون 11 كلين شيت، also keine Tore bekommen, nur ein Tor bekommen in 11 Spiele, 24 Tore geschossen. Das zeigt dann, dass El Ahly auch dann von diesen 11 Spielen hat El Ahly 10 gewonnen. El Ahly ist jetzt offensiv, aber auch defensiv mächtig geworden. Ja, ich denke, dass das halt wichtig ist, wenn man vorne dabei ist. Und es gehört beides dazu. Man muss gut verteidigen können, oder die ganze Mannschaft muss gut verteidigen können. Da sind wir auf einem guten Weg und in der Offensive, da spielen wir uns auch immer viele Möglichkeiten heraus und ja, machen noch nicht so viele Tore, wie wir sie eigentlich erzielen könnten. Aber wenn wir immer eins mehr machen als der Gegner, dann ist das auch okay für mich. الكوره بالنسبه لي لازم الدفاع مهم جدا زي الهجوم، مهم جدا ان انت كفرقه كبيره تبقى عندك صلابه دفاعيه، تبقى عندك قوه دفاعيه كبيره، وبحيث ان انت وانت واقف على رجلك ومقفل كويس ودفاعك قوي تقدر تخلق فرص، وده اللي احنا بنعمله. احنا بنخلق فرص كتير جدا وللاسف ما بنجيبش جوان بالقدر الفرص اللي بتجيلنا.
ده بس الحاجه الوحيده اللي ناقصانا. لكن طالما طول ما احنا بنجيب اجوان اكتر من منافس في كل مباراه فده بالنسبه لي كافي. نشكره ونتمنى له التوفيق وباذن الله هنبارك له بعد الفوز والتتويج بطلا لدوري ابطال افريقيا. Sieg von den Champions League. Ja, wir schauen mal. كابتن ايمن ده كان لقاءنا طبعا مع مستر مارسيل كولر المدير الفني للنادي الاهلي عقب نهايه اللقاء وصعود النادي الاهلي رسميا الى المباراه النهائيه. من جديد تعود الكلمه للزميل العزيز الكابتن ايمن شاوي.